السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذه لابارتي، هذه بارتي 4 من الكور ديال كالكول تريغونوميتريك، الحساب المثلثي. اذا في هذه لابارتي هذه غنشوفوا كيفاش كنلقاو لابسيس برينسيبال ديال لي بوين. اذا كيعطونا دي بوين وكيطلبوا منا تروفي لابسيس برينسيبال. دونك شنو هما لي زابسيس كورفيين بعدا؟ دونك شنو هما لي زابسيس كورفيين؟ المره اللي فاتت كنا تكلمنا على لي زابسيس كورفيين، كنا تكلمنا عليهم في ديال الفيديوهات اللي فاتوا. اللي ما تفرجش فيهم يعاود يقرا فيهم هما الاولين، عاد يتبع معايا هادشي هذا لان داكشي متسلسل. دونك شوفوا معايا هنا مزيان. هذا لو بوين اي، انا خديت واحد لو سيركل تريغونوميتريك هنا. لو بوين اي هو لوريجين ديال لو سيركل تريغونوميتريك. الا خدينا باغ اكزومبل ان بوين هنا باغ اكزومبل في الميليو، قسمنا هذا على جوج. قلنا المره اللي فاتت الا بدينا كنحسبوا من هنا من زيرو، كنبداو نحسبوا من هنا من زيرو. اول ميزور اللي غنلقاه هنا في هذا النصف الدائره الاول، في هذا النصف ديال لو ساكل الاول، اول ميزور مثلا بحال دابا هنا صفر حتى لهنا هي بي، ولكن قبل منها بي سور دو، وهذه قبل منها بي سور 4. الا زدتي قسمتي على هذه تقسم بي كامله على جوج، بي سور دو قلنا المره اللي فاتت، حتى بي سور 4 تكلمنا عليه المره اللي فاتت، يعني في نص الدوره الاولى. هاد لي ميزور اللي كنلقى هنا تيتسموا برينسيبال. هادي بي سور 4، هادي 2 بي سور 4، هادي 3 بي سور 4. اولا درنا في نص الدوره الاولى ولكن في لو سونس انفيرس، اما نديرو في هاد لو سونس هذا نص الدوره، واما نص الدوره هنا. بحال مثلا دابا هادي موان بي سور 2، حيت الا درتي هنا هاد القياس هذا، هاد الطول من صفر حتى لهنا هو بي سور 2، ولكن الا درتي في لو سونس نيجاتيف هو موان بي سور 2. اذا هاد القياس هذا هو موان بي سور 2، هاد القياس كامل هو موان بي، هو موان بي. مزيان. دونك حنا هاد القياس هذا شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو موان بي سور 4، حيت هو هاد النص ديال هذا وهذا هو بي سور 2. اذا هادي تكون بي سور 4، ولكن حيت لو سونس نيجاتيف موان بي سور 4، حيت كندورو هكا. هنا غتكون موان 3 بي سور 4 مقابل لهذا، هذا المقابل لهذا. مزيان. هنا هاد لي ميزور هادو تيتسماو ابسيس كورفيلين برينسيبال. اذا الفا فوقاش كيتسمى الفا ابسيس؟ هو ابسيس كورفيلين بطبيعه الحال، اي كنزيدو عليه برينسيبال. فوقاش كنزيدو عليه برينسيبال؟ ابسيس كورفيلين برينسيبال. فوقاش كنزيدو عليه هاد برينسيبال؟ فاش تتكون، فاش هاد لا ميزور هادي كنحصلوا عليها بهاد الطريقه هادي، قلنا نص الدوره الاولى من الفوق او نص الدوره لتحت، او لا بصيغه واحده اخرى فاش يكون الفا، فاش يكون الفا كينتمي لهاد الانترفال هذا موان بي حتى ل بي. اذا بحال مثلا هاد لو بوين هذا غنحصلوا عليه الا درنا نص الدوره الاولى غنلقاو بي، دونك هو لابسيس برينسيبال هو بي. هنا باقي ما درناش، اذا نص الدوره الاولى هو صفر، يعني ابسيس برينسيبال هو صفر، هو اللي كينتمي هنا. هاد موان بي سور 4 هادو هما لي زابسيس برينسيبال، الا موان بي لا، لان عندي موان بي هنا خارج في هاد الانترفال. وكاين بعض الكتب اللي كتلقى العكس، كتلقى موان بي هي اللي داخله و بي هي اللي خارجه. حنا اللي مهم بالنسبه للاغلبيه ديال الكتب هي بي داخله و موان بي لا. اذا لي زابسيس اللي كاينين في هاد الانترفال تيتسموا لي زابسيس كورفيلين برينسيبال. دونك هما لي زابسيس كورفيلين اللي كاينين في هاد الانترفال هذا. بحال مثلا دابا هادي زيرو ضربتي دوره كامله 2 بي، ولكن هذا ماشي برينسيبال، هذا ابسيس كورفيلين ولكن ماشي برينسيبال. بالنسبه لواحد لا رومارك مهمه، لي زابسيس كورفيلين كاينين اون انفينيتي كيف ما قلنا سابقا. شاك بوين عندها ما لا نهايه من لي زابسيس كورفيلين، كل نقطه عندها ما لا نهايه من لي زابسيس كورفيلين، ولكن لي زابسيس كورفيلين برينسيبال كاين واحد. شاك بوين عندها ان سول ابسيس كورفيلين برينسيبال. كوم باغ اكزومبل هاد لو بوين هذا اللي كاين هنا عنده ان سول بوين، ان سول ابسيس كورفيلين برينسيبال اللي هو بي سور 4. هذا نفس الشيء هو موان بي سور 4، يعني كاينه لونيسيتي ديال لي زابسيس كورفيلين برينسيبال عكس ديال لي زابسيس كورفيلين العاديين كاينين اون انفينيتي ديال لي زابسيس. الوغ هنا لا، عندنا ان سول بوين او لا ان سول ابسيس كورفيلين برينسيبال. لي زابسيس كاينه لونيسيتي ديال لي زابسيس كورفيلين برينسيبال. مزيان. دونك غنمسحوا هادشي ونكملوا هنا دابا في هاد ونكملوا دابا
نجاوبوا على هاد ليكزيرسيس 3 troisième اكزيرسيس اللي كان عندنا في هاد الكور هذا هو هذا. كاينه واحد الطريقه اللي هي سامبل تري سامبل باش نلقاو لي زارسيس كورفيين برينسيبال. بالنسبه لهنا اون ا هي هادي بي سور 3. والملاحظه اللي نلاحظوا هو ان بي سور 3 كينتمي من هاد الانترفال، راه هذا ما عندك ما دير فيه، هذا راه كينتمي موان بي حيت هاد العدد هذا صغر من بي سور 3 راه صغر من بي وكبر من ناقص بي حيت بوزيتيف. المهم كاينه في هاد الانترفال، دونك الا كانت كاينه في هاد الانترفال دونك P sur 3 est l'abscisse curviligne principale de A. Très bien. هذا بالنسبة للأول. دابا maintenant le deuxième exemple. Deuxième exemple كيفاش كنديرو B on a alors B هي هادي عندنا B هي moins 5 P sur 4. كيفاش كنديرو؟ كاينه واحد لا ميثود لا بلو سامبل، يا اما كنحاول نفكك بعدا هاد الطريقه هادي، يا اما كاين بزاف ديال لي ميثود. نقدر نقول لك ميثود 1 ميثود 2 ميثود 3. كنفكك بهاد الطريقه هادي لا ميثود الاولى. كنكتب اون كنحاول نشوف اقرب كما كنا كنديرو قبيله ديكومبوزيسيون، اقرب العدد لهاد موان 5 بي سور 4 ولكن اللي يكون كيقبل القسمه على 4 ويعطيك بير. دونك كاين شي شويه لي كونديسيون كتلاحظوا شويه صعابين، يعني اللي قريب ناقص 5 ويقبل القسمه على 4 وفي نفس الوقت يعطيك عدد بير ما يعطيكش ان بير. هنا كاينه ناقص 4 ولكن ناقص 4 على 4 يعطيك 1، اذا ناخذ ناقص 8 حيت كاين عا جوج ناقص 4 ولا ناقص 8. ناقص 8 اذا خصني نزيد 3 بي هادشي كامل على 4. نفككو هادي غطينا ناقص 8 بي على 4 زائد 3 بي على 4. لاحظوا هاد لو بوين هذا تيساوي هنا ناقص 2 بي زائد 3 بي على 4. اذا هذا كينتمي لديك الانترفال. دابا هاد لو بوين هذا الا مشيتي رسمتيه موان 2 بي قلنا ها الا درنا لو سيركل تريغونوميتريك موان 2 بي كاينه هنا، دونك موان 2 بي كاينه هنا. الوغ هاد لو بوين هذا الا بغيتي ترسمو هاد بي راه حنا درناه قبل في لا فيديو قبل، راه هي 3 بي سور 4. ها بي سور 4 ها 2 بي سور 4 ها 3 بي سور 4، يعني موان 2 بي كاين هنا وكتزيد هاد 3 بي سور 4 كتزيد هاد 3 ديال بي سور 4، يعني البوين بي كاين هنا. اذا شنو هو؟ حنا مازال في نص الدوره الاولى، اذا شنو يكون ابسيس برينسيبال هو 3 بي سور 4. حنا عندنا واحد القاعده تقول لك الا كان اكس تساوي اكس 0 بلس 2 كابي هادو بعدا غيكونوا في نفس لا بوزيسيون. علاش؟ حيت ملي كتزيد 2 كابي اولا 2 كابي دائما كتكون هنا بحال اللي عاودتي من الاول، بحال اللي عاودتي من ا 0. 2 كابي دائما كتكون في هذا الموضوع هذا، قلنا قبل في الفيديو اللي قبل، قلنا كل فيديو كنعاودوا هاد الهضره هادي. اذا قلنا 2 كابي كتكون هنا، يعني اكس و اكس 0 غيكونوا في نفس لا بوزيسيون، حيت 2 كابي هنا بحال الا بغيتي دير اكس راه غديرها هي اكس 0. دونك هنا الا كان عندك اكس كيساوي اكس 0 بلس 2 كابي وعندك حاجه اخرى هاد اكس 0 كينتمي من ديك الانترفال اللي هو موان بي بي، الوغ هذا يكون هو هذا هو. الوغ شنو ممكن نستنتجو من هاد لا بروبريتي هادي؟ هاد اكس 0 غيكون هو لابسيس برينسيبال. الوغ اكس 0 هنا عندنا مثلا نسميو هاد النقطة ام هو لابسيس ديالها هو اكس، دونك اكس 0 اي لابسيس برينسيبال دو ام، غيكون هو لابسيس برينسيبال دو ام. اذا حنا هادي هي لا بروبريتي اللي كنبقاو نخدمو بها دائما. يعني شنو كنحاولو نديرو؟ كنحاولو نفككو هاد العدد ونخليو واحد العدد بيغ، بحال مثلا هاد الفكره اللي درت هنا في هاد السؤال هذا. فككت هاد العدد هذا هو اكس هو ناقص 5 بي 4 وهذا هو اكس 0 هو 3 بي 4، وغيبقى لك هنا عدد زوجي مع بي ها هي ناقص 2 بي. هنا دابا اكس 0 هي 3 بي على 4. اذا هنا شنو عندنا اكس تساوي 2 كابي بلس اكس 0 هذا هو اكس 0، وهذا حيت كينتمي لهاد الانترفال غيكون برينسيبال. شنو غندير نجاوب هنا؟ هادشي كامل انا ما غاديش نكتبو في الامتحان، شي كامل فقط شرح. اذا شنو غادي ندير؟
غادي نقول شنو اللي غادي يوصل هنا. شنو غادي نقول؟ غادي نمسح لا ريبونس الاولى. شنو غادي نقول هنا؟ غادي نقول كوم هذيك 2 3 بي sur 4 appartient moins p p. alors بما ان هاد moins 3 بي sur 4 كنتمي بي بي، دونك هاد 3 بي sur 4 غنديرها هنا 3 بي sur 4 et l'abscisse curviligne principale de P. Voilà l'abscisse curviligne principale de P. هذه لا ميثود الأولى. La deuxième méthode, méthode numéro 2. méthode numéro 2 ماشي بحال هكا بالزهر، هي غادي نقصوا شي حاجة، ولكن نشوفوا كيفاش غادي نديروا نقصوا. إلا كنا ناخدو هاد العدد هذا غنلقاو نفس لا ميزور. شوفوا كيفاش غادي نديرو. كنشدو هاد ناقص 5 بي على 4، كنحيدو بي، نحسب غير ناقص 5 على 4، كنحسبها بالكالكولاتريس. إلا حسبتي ناقص 5 على 4 غادي تعطيك ناقص 1.25. عطيك إلا حسبتي ناقص 5 على 4 عطيك ناقص 1.25. انت شنو كدير؟ كتكتب هادي، تكتب هادي، اولا تشد هادي تتنقص منها هاد العدد اللي قريب من هنا مبير، اللي قريب من هنا، قريب لهاد العدد هذا، ولكن يكون زوجي. يعني كتنقص منها شحال؟ شكون هو العدد اللي قريب منها؟ كتكمل الفاصله باش تلقى عدد زوجي، او كتحيد الفاصله. الا كان هذا العدد زوجي كتحيد الفاصله. يعني هنا غنكملوا الفاصله، غادي نديرو موان 2، نقصوا 2 بي. اذا غنقصوا موان 2 بي، حيت هنا كاينه موان، نقصوا موان 2 بي. علاش 2؟ حيت هذا العدد الا كملنا الفاصله يعطيك هي موان 2. يعني حنا كنقصوا موان 2 وكنزيد نضربها في بي. دائما كنزيد نضربها في بي. كنشد هذا العدد وكنقص منه، كنحسب هذا العدد بالكالكولاتريس وكنكملوا العدد الزوجي اللي قريب لهذا. حنا نشوفوا في الامثله بزاف باش تفهموا هذه الطريقه هذه. اذا ايكال شحال تتساوي هذه؟ كنوحدوا المقامات هذه بي بلس 2 بي، وهذه شنو غتعطينا؟ وحدوا المقامات 4 ناقص 5 بي زائد 8 بي، غادي نلقاو هي 3 بي sur 4. نلقاو هي 3 بي sur 4. غنقولوا دونك غادي يكون هاد 3 بي sur 4 اي كوم، نقولوا هاد المساله هادي اي كوم هاد 3 بي sur 4 appartient داك الانترفال موان بي بي، دائما نبقاو نقولوها. alors donc alors 3 p sur 4 est l'abscisse ou l'abscisse curviligne principale. curviligne principale. donc غادي نكونوا جاوبنا على لا كيسيون ديالنا. principal. لاحظتوا معايا هنا استعملنا الكالكولاتريس، دونك لقينا لا ميم فالور. في الاول كنا لقينا 3 بي sur 4، هنا 3 بي sur 4. نزيدو نخدمو بهاد الطريقه هذه في الامثله اللي جايين ونشوفو.